بنتي يا فاطمة. خد يا بنتي يا فاطمة. ايوه. عفشي مين ده؟ عايشة بنت محمد العطار. مبروك يا بنت، عقبالك. مين يا اختي ده اللي امه دعياله هيتجوزها؟ ليه؟ هو انت ما تعرفيش؟ لا يا اختي والنبي. على جوزك يا حلوة. مبروك يا سليم، بس يعني ما كانش ينفع برضو ان انا اعرف من الناس. كان واجب انت اللي تقولي. هو انا مش ياما قلتلك اتجوز يا سليم وانت اللي كنت بتقولها؟ حصل حصل يا نحاس. معلش، انا كنت عايزه اقول لك حاجه كده جهراني في قلبي قوي. سلامة قلبك. هو ما كانش ينفع يعني ان انت تتجوزها في اوضه تانيه غير اوضتنا. اتجوزها في اوضتنا؟ الكلام ده مش مظبوط، ما حصلش. اللي جالك كدب عليك. يعني انت ما تعرفش؟ حسن، لو مش عايزاني اتجوزها وحياتك عندي ما هدخل عليها. لا يا سليم، انت عايز تتجوز ومن حقك تتجوز، ومن حقك يبقى عندك ولد وانا ابقى ست وحش. لو قلت لا مصر، نروح نزور أولياء الله الصالحين. لا يا أبا مش قادر. ليه بس؟ إحنا هننزل ونرجع تاني يوم الصبح. هروح بالسيدة زينة وسيدنا الحسين والسيدة فيسم، وبعد كده نعدي على خالتك ونرجع تاني يوم الصبح. معلش يا أبا، خليها وقت تاني. أصل هي تعبانة كده، حاسة إني عندي مغص ودايخة ومعدتي مقلوبة. تحبي تروحي للحكيم؟ لا يا أبا مش مستاهلة، يعني كويسة بس خلاص. هو كده بتجيلي كل كام يوم وبتروح لحل. أنا هقوم أرتاح شوية. ألف سلام عليك. أنا كنت عايز أقول لك حاجة بس خايف تزعلي مني. سليم بيحبك. أنا عارف. واللي عمله ده حبيبتي عادي. طب وأنا كنت قلت حاجة؟ ماني ساكتة أهو وأنا فتحت حنكي. بصراحة أنا حاسس إن مخك مشغول بتفكير كده، أنا مش عارف هو إيه.
مفيش يابا، قليلة بفكر في حاجة ولا عايزة أفكر في حاجة. أقولك على حاجة، اللي عمله سليم دي ممكن أي حد يعمله يا حبيبتي. أنا عارفة، وعارفة كمان إنك عايزة طيب بخاطري، وعارفة إنك خايف علي لأعمل حاجة في نفسي. متخافش يابا، أنا مؤمنة بقضاء الله، وكمان أنا بحب سليم، وقلت لنفسي خلاص يا بنت لازم تكملي العمر اللي باقي لك في الدنيا معاه. جوزك هو اللي هيبقى لك يا حبيبتي. عارفه يا هو، عشان كده انا افضل معاه، ولما ربنا يكرمه كده بولاد حلوين هنربيهم برضه معاه. تحب هعمل لك حاجه تشربيها؟ مش عايزه حاجه. لا يا حبيبتي، مش عايزه حاجه، مش عايزه حاجه. نامي يا حبيبتي، نامي وارتاحي وضلتي كويس. مش عايزه حاجه. بس يا حبيبتي نامي وارتاحي يا حبيبتي، وانا هروح اعمل لك نعناع. ايوه اللي بتخبط. حاضر، انا جاي اهو. سليم، خير يا سليم؟ هي محاسن فين يا ام الحاج؟ نايمه جوه. طيب أنا عايز أدخل أشوفها. أدخل يا ابني، دي مراتك وده برضو بيتك يا ابني. قلبي مشغول عليك. مالك يا محاسن؟ فيك ايه يا بنت؟ انا عارف اني زعلانه مني، بس انت عارفه ان باظ من عندي. انا بحبك ومش قادر اعيش مع واحده غيرك. والله العظيم بحبك، وعمري ما احب حد قد محبتك. ما تزعليش مني. بنت يا محاسن، محاسن، لا محاسن يا ابو الحاج، الحقوني يا ناس يا ابو الحاج، محاسن فيك يا بنت. لا اله الا الله، ما تسيبنيش محاسن، ما تسيبنيش. لا ادي السبب، ادي السبب، والله العظيم ادي السبب. محاسن ما تسيبنيش يا بنت.